السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا بينا كده نشوف أهم مميزات وحل المشاكل في التحديث الجديد iOS 17.0.1. دلوقتي في الفيديو ده هنعرف ايه هي المميزات اللي طرأت على الجهاز ده وايه هي المشاكل اللي اتحلت بعد التحديث، ويلا بينا كده نبدأ الفيديو. تعالوا بينا نبدأ كده بالمشاكل الأول. طبعا في بعض فئات أجهزة الآيفون صدر منها إشعاعات ممكن تسبب أورام أو ضرر للبشر. طبعا حسب جريدة فرنسية قالت الكلام ده، وفعلا شركة أبل خدت حذرها وقالت إن هي هتنزل التحديث بدري شوية، اللي هو نزل تقريبا أول امبارح أو بتاريخ 20 سبتمبر 2023. دلوقتي هنشوف كده مع بعض إيه هي المميزات اللي طرأت على الجهاز ده واللي تهمنا دلوقتي. تعالوا بينا كده نروح لأول ميزة في الكاميرا. طبعا معروف لما تيجي تفتح الكاميرا بتاعتك على طول بتضغط عندك على الكاميرا، ولما تيجي تسحب علامة الدايرة اللي في النص دي للجنب كده على طول بيصور فيديو. طبعا دي حاجة احنا عارفينها كلنا، لكن اللي ما تعرفوش لما تيجي تاخد برضو نفس الدايرة دي في الجنب ناحية الشمال على طول بياخد لك أكتر من صورة سريعة وبيختار لك أحسن صورة فيهم. يعني زي ما انت شايف كده اختار لي أحسن صورة من ضمن 15 صورة أو 14 صورة اتصوروا في كل ده في جزء من الثانية. ودي أهم حاجة وأهم ميزة موجودة دلوقتي في الكاميرا بعد الإصدار الجديد. تعالوا بينا كده نروح لميزة موجودة في الصور عندك. لما تيجي تخش عندك على الصور وبعد كده بتلاقي صورتك أو أنت تصورت صورة عندك، ممكن تضغط على الصورة ضغطة طويلة كده، ممكن تعمل لها كمان نسخ. انت كده نسخت الصورة. تعالى بينا كده نروح بقى على الواتساب او تبعتها لاي حد سواء واتساب ماسنجر. انت كل اللي عليك بس اضغط ضغطة طويلة في مكان اللصق او مكان كتابة الرسائل، اضغط عندك على كلمة لصق هنا وبقول لك جاري تحميل الوسائط، وتحولت الصورة بتاعتك لملصق. شوف مجرد ما اعمل لها ارسال زي ما انت شايف كده اتبعتت على شكل ملصق بطريقة احترافية وجميلة جدا. حتى كمان لما تيجي ترجع كده بتلاقي يعني شكل الصورة اصلا لما تيجي انت تحددها بتجري فيها كده زي خطوط لونها ابيض. بصراحة شكلها تحفة. انت لو جيت حتى تعمل لها فيديو او تعمل لها سكرين شوت تبقى شكلها اروع. تعال نروح كده للبطارية، وبصراحة أنا لاحظت فيها حاجة كويسة جدا. الكفاءة بتاعت البطارية زادت معايا، وكمان الاستهلاك للتطبيقات قل. لما تيجي تروح عندك على البطارية أنا كنت بلاحظ كده إن الفيسبوك معايا بيستهلك 70%، لكن بعد التحديث الجديد لقيت إن البطارية بتقعد معايا فترة أطول، وكمان الضغط اللي موجود على البطارية من التطبيقات قل شوية. وده اللي أنا لاحظته من وجهة نظري أنا الشخصية، لكن معاك ممكن يكون الوضع أحسن من كده أو ممكن يكون الأسوأ من كده. دي حاجة ترجع للتليفون بتاعك. تعالوا بينا كده نشوف بقى الميزة اللي بعدها وهي الكتابة بالصوت. طبعا الكتابة بالصوت بقت الطريقة أذكى وأسهل. لما تيجي تروح عندك كده تكتب رسالة مثلا على الواتساب، تضغط عندك على العلامة اللي موجودة تحت دي اللي هي علامة الميكروفون، اضغط عليها ضغطة وهو بيبدأ يكتب كل كلمة انت بتقولها زي ما انت شايف كده. وكمان عن طريق الذكاء الاصطناعي اصبح اذكى وبيكتب الكلام بشكل ادق واسرع. انت كده مش محتاج سيري علشان تكتب لك كل حاجة انت عاوزها. طبعا انت لما تيجي تكتب ارسال او تعمل ارسال على طول بيعمل ارسال كل الكلام اللي انت كتبته وبيوقف على طول الميكروفون. طبعا اصبح الطريقة دي اسهل بكتير انك تقعد تكتب، واذكى بكتير ان هو يقعد يغلط في كل كلمة انت بتقولها. ودي كانت الميزة التانية في الكتابة بالصوت عن طريق الايفون. تعالوا بينا كده للميزة رقم 4 وهي سهولة التنقل. طبعا احنا كنا لما بنيجي نتنقل من تطبيق لتطبيق بنقعد نطلع كده بالعلامة اللي تحت او زر الهوم اللي تحت. لا، اصبح الموضوع اسهل من ده بكتير. كل اللي عليك بس بتمشي بالسهم ده كده او بتمشي بالعلامة دي كده زي ما انت شايف، على طول بيعمل التنقلات السريعة على الجهاز بتاعك. زي ما انت شايف كده انا عملت التنقلات اسرع بان انا اسحب بس الشريط بتاع الهوم. ميزة رقم 4 في تطبيق سفاري، والتطبيق ده الخاص بالمتصفح. لما تيجي تروح عندك كده على علامات التبويب قال لك هنا علامة تبويب واحدة، لو دخلت كده يمين شوية هيقول لك فتح نمط التصفح الخاص. طبعا تقدر تستخدم نمط التصفح الخاص ده وكمان ياخد البصمة بتاعتك. يعني لما تيجي تحط باسورد للتصفح ممكن تضيف الباسورد عادي. اصبح نمط التصفح الخاص ده بيخليك انك تتصفح بشكل خاص على المتصفح بتاعك، وكمان تقدر تضيف البصمة بتاعت الوجه علشان تقدر تفتح المتصفح الخاص ده. تعالوا بينا كده لخامس ميزة واخر ميزة معانا. لما تيجي تفتح الكاميرا الخاصة بتطبيق مثلا الواتساب او تطبيق الماسنجر او مكالمات او حتى الانستجرام، على سبيل المثال هفتح معاكم تطبيق الانستا، بعد كده بضغط عندي علامة زائد هنا وبضغط على الكاميرا. مجرد بس ما بيفتح الكاميرا بتاعتي انا ممكن بس احول الصورة كسيلفي ان انا اشوف نفسي فيها، بس انا بضيف بعض المؤثرات اللي نزلت جديدة.
لما تيجي تنزل كده بالعلامة اللي فوق أو بالإشعارات اللي فوق، اضغط عندك على مؤثرات الفيديو، وهنا بتختار بورتري وإضاءات استوديو والتفاعلات. دلوقتي لما تيجي ترجع تاني للكاميرا، مجرد بس ما بتعمل لايك هنا زي ما انت شايف على طول بيظهر علامة اللايك. طيب دلوقتي انت عملت بايديك الاتنين لايك، انت على طول بيظهر معاك الاحتفال اللي انت شايفه ده. كذلك برضو لو حولت لقلب او عملت شكل قلب، بيظهر معاك المؤثرات بشكل قلب. بصراحة التحديثات بسيطة جدا، لكن ممكن تهمك وممكن تفرح ناس كتير قوي. لكن اهم تحديث بصراحة اللي هو اول تحديث خالص، اللي هو حل المشكلة بتاع الاشعاعات. لان الموضوع كان مخيف شوية ومخيف لبعض الناس، ان ايفون بعض الفئات منها بيصدر منها اشاعات بتسبب اورام. طبعا ده حسب ما قالته جريدة فرنسية، وفعلا ابل خدت بالها ونزلت التحديث. كده الشرح انتهى، اتمنى يكون الشرح عجبك. يا ريت تنسى تدعمني بلايك وسبسكرايب للقناة، واشوفكم في حلقة جديدة. ولو احتجت اي حاجة اتواصل معك في التعليقات. مع السلامة.